يا جماعة، بفيديو اليوم رح ترافقوني بنهار تصوير لمشهد تعبيري رائع. أنا هلأ الساعة 9 فايق اليوم بكير بالمبدأ، وناويين اليوم نصور نهار كامل لنشوف قد ايه حياخد معنا وقت. مشهد حيكون عبارة عن دقيقتين ونص، غنية، بكرة بتعرفوا شو هي الغنية، وبده يكون عليه تعبير، يعني بدنا نعبر على كل beat بالغنية بال video clip. فتابعوا معي هالفيديو لتشوفوا كواليس التحضير ولتشوفوا نهارنا كيف. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله حيطلع شيء كتير حلو مثل ما نحن مخيلين. المشهد رح يحكي عن الحرية، ورح يكون اسمه للمشهد التعبيري الرائس الحرية المقيدة. مقيدة يعني يلي مربطة. فتابعوا معي هيدا الفيديو حتى تشوفوا كل شيء، كل الكواليس من تحضيرات يا جماعة. وهلا وصلنا على أول location اللي هو ال location الأساسي حيكون بتصوير المشهد التعبيري. خليني فرجيكم عليه. هيدي هون أول location. هيدا رافي ابن عمتي موجود معي عم بيصور كمان الكواليس. هون الأوضة الثانية كمان زدت الصوفة وهيدا الباب المكسر. هلا انتم بتقولوا يمكن شو عم بيصور هون، بس انطروا النتيجة النهائية كيف طالعة ببالي. في عنا هون كمان، وفي مشهد بده يكون هون يا جماعة، هون كمان. خليكن عم بتتابعوا لتشوفوا بعد الكواليس. يا جماعة في عنا أول شي ورود، ورود حمر بده يكونوا نستعملهم بالمشاهد. هيدي وردة حمراء قدمها لإلكن. في عنا كلبشات، نستعمل كلبشة. شو أقولكن؟ نحط، نرجع نضب الكلبشات. في عنا قداحة، قداحة نار بنار يعني. في عنا هيدا الشيل الأبيض، شو قولكم كمان بشو بدنا نستعمله بهالمطرح هون. تابعوا الفيديو للأخير حتى تشوفوا الكواليس، وانطروا الفيديو النهائي للمشهد جمعة الجاي أو اللي بعدها. يا جماعة هلأ في عنا مشهد الحرية الرقيقة روزي تولع لنا هالوردة. شربي يا روزي لنشوف الوردة. لا شو عم تولع؟ يلعن عم تولع، عم تولع. okay ايوه okay تحمليها شوي، انا بالوقت عم ببرم عليكي. okay بتطلعي بالوردة هي وعم تحترق. okay دخلي هسه عليكي. لا سامع. بس اللي توقعيها بتوقعيها هون. okay وبدنا اياها دايما عم تولع شوي، لانه بهمنا تكون عم تولع. مشان تضل والعين. معمول الهوا لان كمان كثير مؤثر علي. نرجع بناخذها بس لحالها. مظبوط. okay يا جماعة من بعد ساعتين تصوير هلأ في عنا شيء اسمه استراحة محارب، بدنا نرتاح شوي، بدنا ناكل لأنه عن جد كسرنا وتعبنا. هيدي روزي، شو بتحب تقولي؟ شو رأيك بالتصوير لحديت هلأ؟ مشان أجمل part تكسير هيك. في تكسير يا جماعة، ليكوا التكسير، ليكوا شو كسرت روزي لحديت هلأ، فشت خلقة. هلا عم ناكل. هيدا رافي، رافي شو بتحب تقول؟ رافي تشرق حلو. ان شاء الله يزبط كل شيء. رافي يا جماعة هو كمان العنصر المجهول، هو اللي عم بيحط لها ال music، هو اللي عم بياخذ كمان تصوير الكواليس بتليفونه. فيلا stay tuned. بعد 4 ساعات تصوير بهال location، هلا خلصنا تصوير المشهد التعبير الراقص. شو اسمه يا روزي؟ الحرية المقيدة. Stay tuned. Stay tuned. وشو بدنا نقول لهم؟ شيء كثير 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 قوي، وان شاء الله بيعجبكم.